السلام عليكم ورحمة الله. نيسان جي تي ار لا تعتبر أسرع سيارة بالعالم. لما طلع الجيل الجديد من R35 للجي تي ار كانت السيارة نقلة نوعية في تلك الحقبة من الزمن. كانت السيارة جدا سريعة من 0 ل 100. كانوا الناس يسموها سوبر كار كيلر، يعني بتقتل أي سوبر كار لأنه أي سباق من 0 تطلع عنها. ولكن السيارات تتطور بشكل سريع، السوبر كار صاروا سريعين جدا وينطلقوا من 0 ل 100 بشكل كثير سريع، فلذلك هذا الوهج خف وخف وخف عن النيسان جي تي ار. نيسان جي تي ار كلنا بنعرف عالم التزويد، عالم الهورس باور. هاي السيارة مو عادية، هاي السيارة 1000 وإيش حصان، ولكن فيها سر راح أخبركم عنه وإحنا بنسوق السيارة. هاي السيارة جاهزة تكون سوبر كار كيلر. قبل ما نبلش اكشن اعطونا تقييمكم للسيارة من 100. نعطيكم دوسة صفر تشوفوا الوضع. عمور امسك منيح. المكيف تاع السيارة فريزر، نطفيه على رأي كريم نشوف الوضع. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله الله، انواع الاقلاع يا الحبيب. ما ضل غير تسحب ستيرنج تطير. ما شاء الله، شو هالوحش هذا. نحط خامس ونحط سادس، خلي صوت الاكزوست يهدى ونعرف نتفاهم مع بعض. السيارة بالاساس قلت لكم السيارة فيها سر. السر تاع هاي السيارة انه السيارة مش انه فل هورس باور، ولكن جاهزة تقضي على اي سيارة سوبر كار. ليش؟ هاي السيارة انشغلت بطريقة علمية مو عادية. نحكي شوية تفاصيل شو تعدل بالسيارة. كل ميكانيك السيارة من النمرة للنمرة معدل بالكامل. المحرك تاع السيارة فول ستروكر كيت 4100 سي سي، بساتن، درعان، كرانك، كله معدل. كل قطعة المحرك من الداخل معدلة. البراغي تحت الراس معدلة مشان تمسك راس المحرك مع السلندر، لأنه مع قوة وضغط الهواء اللي من التيربو بيطلع مش راح يستحمل البراغي الستوك. التيربو تاع السيارة، تعرفوا سيارات التيربو الأساس تاعها التيربو على السيارة معدل من بوست لوجيك أجدد واحد، ولكن تاع حزمة 1200 حصان بس. صاحب السيارة لعب بطريقة فنية. هلا دائما السيارات المعدلة ليش المشكلة تاعتها؟ لأنه بحط بوست كتير كبير وتيربو كتير عملاق، التيربو بيفتح على RPM كتير عالي. هذا التيربو نسبة وتناسب، حجمه يعتبر ممتاز، بيفتح من RPM، ما بقول لك أوطى RPM، بس بيفتح بطريقة انه بتاخذ الباور تاع السياره، ما في داعي يكون الار بي ام تاع السياره كثير عالي. التربوهات تاعت السياره بوست لوجيك، الاكزوست تاع السياره بوست لوجيك معدل بالكامل، فكل الهواء تاع السياره معدل. المانيفولت تاع السياره معدل بالكامل. البخاخات تاعت السياره معدله. البخاخات الاساسيه اللي بتيجي على النيسان جي تي ار بتكون 6 بخاخات لانه 6 سلندر. هاي السيارة عليها 12 بخاخ، كيف اللي شفناه بالزد R1، تتذكر الحلقة تاعتي. فعليها 12 بخاخ مشان تضمن انه يكون كمية البترول تدخل داخل غرفة الاحتراق كتير كبيرة وكافية لهاي التربوهات العملاقة الجبارة اللي يعني بتدخل اعصار جوا المحرك. المحرك تاع السيارة مبني بطريقة علمية وجاهز انه انت ترفع القوة تاعته لحد 2200 حصان. فانت ما عليك غير تغير الباكج تاع التيربوهات الموجودين على السيارة وامورك بتكون جاهزة انه انت تحط تيربوهات تاعت 2200 حصان وكل الامور مسيطر عليها. السيارة مزود عليها انتركولر اكبر حجم ممكن من بوست لوجيك. حجم الانتركولر بيستحمل ل 2200 حصان. طبعا موجود على السيارة اويل كاتش كان مشان كل هاي التعديلات، كل الابخرة وزيوت تتحوش فيها وما تضر المحرك. والسيارة شايفين بالخلف راكب عليها رول كيج، في جزء النص الامامي مفصول. بحالة السيارة بدك تشارك فيها بسباق بتركب بس باقي الرول كيج، امورك طيبة كتماسك وهاندلنج للسيارة افضل.
كمبيوتر السيارة ستوك أساسي، ولكن عليها شايفين الكوب كمبيوتر الأكسس بورد، هذا من خلال وصلة الأو بي دي. شايفين تشبك الكمبيوتر بتنزل عليها سوفت وير. السيارة عليها 3 سوفت ويرز حسب البترول الموجود. اللو بوست 1.6 بار، الهاي بوست ريس فيول أقوى قوة للسيارة، التيربو بيفتح 2.96 يعني تقريبا 3 بار، فكمية الهواء اللي تدخل جوا المحرك مو عادية. السيارة متوحشة، السيارة شكلها من برا بريء مسكين، تطلع عليها تقولوا شكلها عادي السيارة، بس اللهم المميز هذا السبويلر الخلفي المصنوع من الكربون فايبر، هذا للهاي سبيد، مشان انت السيارة مصنوعة قلنا تنافس اي سوبر كار، وهي السيارة السيت اب كامل تاعها انه تمشي لشارع مو لتراك، فهي السيارة تمشي بشارع شكلها مسكين بريء، تدعس مع اي سوبر كار عادي جدا تخضع عليها مهما كان نوع السوبر كار. السيارة عليها سسبنشن ادجستبل كويل اوفر، شايفين وضعية القيادة تاعت السيارة مريحة، السيارة ما بتحس انه صلبة وبتخضخض كأنك سيارة حلبة، ممتاز جدا. السيارة عليها جنود خفيفة من ريز حجم 18 انش، السيارة عليها اطارات سيم سليك من نوع ميكي تومسون، عليهم تماسك جدا عالي بالنسبة للسيارة الرياضية. السيارة تحتاج هذا النوع من الاطارات مشان تعطيك التماسك المطلوب، والا راح تشوف السيارة بتسمعك درفت لما تدوس فيها فول باور. فالسيارة ما بتحس انه ولا حصان ضايع، كلهم موجودين، ولا واحد من الشباب ضايع. صوت السيارة لما تمشي شوي شوي تيربو مو فاتح مقبول، يعني انت بتقدر تسوقها كل يوم على هذا الصوت، بس لما تدعس صوت السيارة عالي كثير كثير كثير. السيارة من ناحية ديفرنشالات حكيت لكم السيارة كله معدل، الجير بوكس على السيارة بالكامل معدل من شركة داتسون الموجودة بنيوزيلاند. طبعا كل جمع قطع السيارة صارت بالإمارات من كراج سب زيرو، شغل احترافي، خبراء الجماعة بتعديل السيارات، 1000 حصان 2000 حصان 3000 حصان، إشي عادي بالنسبة لهم. معلومة جدا مهمة لعشاق السيارات، كل الناس اللي بتفكر انه عدل نيسان جي تي ار بكل سهولة بتوصلها 1000 حصان وما بتكلفك مبالغ كبيرة. هاي السيارة التعديل عليها مكلف 330 ألف درهم، فيعني لما انت تسمع نيسان جي تي ار 1000 حصان 1500 حصان اعرف انه في مبلغ ثروة محطوط مشان هاي السيارة توصل هاي الارقام. ما تفكر انه الدافع على نيسان جي تي ار يعني كأنه شاري سوبر كار. أعطيكم دوسة مش معقول يعني، والله سيارة ما شاء الله. يلا الحبيب ماسك عمور إن شاء الله. شوف توحش صوت الديفرنشال اللي ورا، خبط خبطة يعني لو معنا بالسيارة كان سمعتوا صوت مرعب جوا. حتى طلع هاي فتحت، مش مستوعب الباور تاع السيارة. ايش هاد التورك بتلزق بالكرسي. المقاعد تاعت السيارة تعرف السيارات الرياضية كل كيلو بفرق، خفيفة جدا مصنوعة من الكربون فايبر، بوست لوجيك معدلة. السيارة شو هاد؟ بريك السيارة جدا ممتاز بالنسبة للقوة تاعت السيارة، تدعس ماسك البريك، السيارة ما بتخوف، السيارة ثابتة جدا. يعني الحمد لله انه السيارة دفع رباعي، لو السيارة دفع خلفي عن جد مش اي واحد بيطلع يسوقها بضل عايش، عادي تموت. السيارة من عالم اخر ان شاء الله. طبعا السيارة موجود عليها انتي لاج، راح نسمعكم اياه من برا، نعطيكم شوية تفقيع وتنقيع اشي يعجبكم. احنا شرحنا بالتفصيل شو يعني انتي لاج لما كنا بنجرب اول حلقة ببرنامج سبيشال كار مع الايفو 6 ار اس. اذا ما شفتوها احضروا الحلقة مشان نكبر معلومات وثقافة السيارات الاحترافية فيما بيننا.
مدفع ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اول ثاني ثالث رابع صدقوني السيارة مش ماشي سيدة، بس هي مبينة معكم انها ماشي سيدة ما شاء الله. شو هذا؟ وصلت حلقتنا للنهاية، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معي. بحب اشكر الصديق العزيز محمد الجابري صاحب هاي السيارة، وهو صاحب كراج سب زيرو. سب زيرو كراج غني عن التعريف، محترفين في التزويد. شو ما كان نوع سيارتك بزودوا لك اياها لا تخاف. 1000 حصان 2000 حصان 3000 حصان عادي وطبيعي جدا. اذا عندك سيارة سبيشال بتحسها مميزة لازم الناس يشوفوا هاي السيارة، يتواصل معي عبر حسابي على الانستغرام الظاهر امامكم، وان شاء الله اذا في نصيب نصور سيارتك. اشوفكم على خير ونحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جي تي. في امان الله. هيني وصلت عندك. يلا وين برو؟ كيف الجو برو بتكون على الارض؟ برو لانه قسما بالله السيارة 1000 حصان بالشارع على الارض والله. والله دعست فوقيه ورجعت. السيارة دعسنا فيها دوسة يعني لا فيها بس ما صار كمية فيها تورك شيء، طلع يعني. بس البدل اللي برا. الحمد لله رب العالمين ما الحلال. انت دعست دعسه هلا وانت طالع من ورا؟ لا لما طلعت فتحي لفة جوي. اعطوها اعطوها لايكات مشان فتحي.